اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا احسن متابعين في الدنيا، عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل اكل كده، يعني والله انا اللي فننت فيه. يعني بصوا، قلت انا مش عارفه اعمل اكل ايه، فقلت ايه نفنن في الاكل. النهارده دي معايا كوبايه رز انا نقعاها وغسلاها من امبارح، بس يعني ايه هي صراحه اكله هتبقى ظريفه ولطيفه كده. معايا كوبايه رز نقعاها من امبارح وسبتها لما تنشف خالص، بطحنها كده. هفصل طبعا عشان الدوشه بتاعتكم ديت، وهرجع لكم تاني بعد ما اطحن كوبايه. طب طبعا كده معايا الرز اهو، شايفين بقى بعد ما طحنته، شايفين عامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. يعني بعد ما طحنته في الكبه دي كوبايه الرز. تعالوا نشوف دلوقتي هنكمل الفيديو بتاعنا ازاي. معايا دلوقتي بقى، معايا هنا بصلايه كده وسط ماشي، ومعايا 4 فصوص من الثوم او 5 فصوص، ومعايا صدر فرخه. وتعالوا نروح على الكبه الجميله بتاعتنا دي نشوف هنعمل ايه دلوقتي. اول ما حطيت ايه، حطيت الثوم وحطيت البصل ماشي، هضربهم وانعمهم في الكبه ماشي، وبعدين نشوف هنعمل ايه تاني. طبعا كده معايا اللون ديت نقول ايه، حزمه بقدونس على كزبره، يعني نص حزمه بقدونس ونص حزمه كزبره بس ماشي. حطيناهم كده كده. بقى صدر الفرخه بقطعه ماشي، وبحط كده على الخضره وعلى الثوم وعلى البصل ماشي، بحط كده اهو ماشي. بس اهم حاجه تفرمي البصل الاول، عشان البصل والثوم والخضره لو حطيتيهم بعد حاجه ما بياخدوش الفرم الصح ماشي. يبقى احنا بنفرم الاول البصل والثوم والخضره ماشي. طبعا بعد ما اخد النتيجه دي يا جماعه، شايفين انا عايزه بس اوريكم النتيجه دي. شايفين الفراخ اتفرمت والخضره والبصل والثوم اتفرموا كده. في الوقت ده بقى احط ايه، اضيف الرز ماشي. خلاص كده انا خدت النتيجه دي منهم كده، يبقى اعمل ايه، اضيف الرز كده معايا اهو. برضو مش بحط كله مره واحده، بحط حبه حبه، احس ان هم خلاص الرز مبقاش له اثر، احط الحبه ايه، الحبه التانيه. شايفين شكل الكفته؟ بس كده عايزه معايا وش تاني ماشي. يعني كده خدت الوش الايه الاولاني، هي جميله صراحه بس حساها ان هي عايزه وش تاني ماشي. فدلوقتي نعمل ايه، دلوقتي نحط التوابل بتاعتنا ماشي. معايا انا ايه بقى، معايا كمون وحطينا كزبره ناشفه ماشي، وحطيت فلفل اسمر ومعايا ذره شطه صغيره بس. دي كل البهارات اللي احنا ايه هنحطها. بعملها تاني اقلب بقى البهارات كده مع بعض كده اهيت. وطبعا انا كنت حاطه ذره الملح وانا بنعم ايه، بنعم الثوم والبصل، يعني مش محتاجه ان انا احط ايه، احط ملح تاني. وكده دلوقتي هنروح بقى على الكبه اديها الوش التاني، وهنرجع لكم ايه، وهنرجع لكم تاني. لا ده احنا النهارده بنقول شعر كده، ولا رحنا الجزار ولا رحنا الحاجه ولا محتاجه، وعملنا ايه الكفته في البيت اهيت. طبعا مش كل ده الفيديو اللي احنا عاملينه، لا دوت ايه حاجه منه. النهارده بقى عاملين ايه فيديو جميل كده. طبعا كده عايزين ايه نركنها، هركنها بس في التلاجة. مش هقدر اقول لكم ساعه، لا عشان انا مش عندي وقت. يعني اركنها ايه مثلا قول ربع ساعه، وبعد كده هرجع لكم تاني.
كده طبعا بعد ما حطينا بقى الكفته كده في التلاجة بقى تاخد ايه تشميعه كده. معايا ديت صدور من الفراخ قطعتها كده، يعني مقطعاها مكعبات كبيره شويه، يعني مش صغيره، مكعبات بتاعتها كبيره شويه. ماشي، فمقطعاها كده. وتعالوا نشوف هنعمل النهارده بقى هنعمل شيش بس من غير شيش. ازاي؟ تعالوا شوفوا هنعمله ازاي. تعالوا كده، حطيت معلقتين من الزبادي اهو. ماشي، ومعايا دلوقتي توم باودر وبصل باودر. ماشي، ومعايا هنا فلفل اسمر، ومعايا بابريكا، والسبع بهور. وبنلف الكلام ده كله مع بعضه كده اهو، وبسيبه بقى في التتبيله ديت. برضو قلت لكم انا مش عندي وقت، يعني برضو هسيبه برضو ايه ربع ساعه. ماشي اهو كده، اسيبه في التتبيله ديت كده ربع ساعه. بعد كده ربع ساعه بقى دخلنا ايه المطبخ تاني اهو. معايا دلوقتي الجريل على النار اهوت، حطينا فيه معلقه سمنه كده، ومعايا طاسه تاني فيها زيت. مالكوش دعوه بالحله الاخرانيه ديت، دوت لبن بنغليه بس وبفكروني بيه. طبعا كده بقى الجريل اللي سخن معانا اهو، بنزل بمكعبات الفراخ كده زي ما انتم شايفين كده بالشكل ده، بحطها كلها كده كده يا جماعه، وبسيبها بقى تتحمر في الجريل كده. ومعايا دلوقتي بقى بعد ما حطينا صدور الفراخ كده في الجريل، معايا دلوقتي الطاسه اهي، ونحط فيها الكفته، نحمر الكفته على عين تانية. دلوقتي بالظبط الساعه 5:15. ماشي، وقدامنا اكل كتير عايزين نعمله، قدامنا لسه عصير، وقدامنا لسه سلطه، يعني بصوا حاجات كتير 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 كده عايزين نعملها قبل المغرب. ماشي، احنا الحمد لله صلينا، خلصنا اللي ورانا، عملنا كل حاجه مطلوبه مننا. دلوقتي احنا عايزين نعمل ايه؟ نعمل بقى الفطار بتاعنا، والساعه دلوقتي 5:15. هنلحق ان شاء الله، هنلحق. كل حاجه بامر الله بتمشي ان شاء الله. طبعا كده بعد ما خدت الفراخ معايا خدت لون كده بالشكل ده، طبعا اللون بتاعها واضح ولا الكاميرا ايه بقى؟ شايفين اللون بتاعها بقى عامل ازاي؟ نزلنا بالبصلايه، ونزلت بطماطميه كده، يعني بصلايه كده مقطعينها خشن كده اهو. عاوزه تقطعيها جوانح ماشي، عايزه تقطعي المهم ايه، انا قطعت كده زي ما انتوا شفتوا كده. ماشي، ومعايا هنا طماطميه نزلت بيها برده كده كده. رحت نازله بقى بايه بالفلفل، بقرن فلفل كده حلو كده، بس بصراحه لقيته حامي، قلت لا كفايه نص قرن عشان ايه ما تبقاش حاميه قوي يعني كده بالشكل ده. طبعا شايفين كده لونها بقى، ريحتها مش قادره اقول لكم على ريحتها. ومعانا الكفته كده بتتحمر في الناحيه التانيه. ماشي، وهنسيب كده بقى الصدور بالشكل ده. بضيف عليهم ايه؟ بضيف عليهم بس معلقه صلصه صغيره، وديت اختياري مش اجباري، مش عايزه تحطيها مش تحطيها. دلوقتي الاكله بتاعتنا بعد ما حطيت لها بقى معلقه الصلصه، محتاجه ايه؟ محتاجه حبه لوري، وحبه مطحون، وحبه فلفل اسمر، بس كده مش اكتر من كده. ومش عايزين احنا نحط لها حاجه تاني كده، هي كده خلاص كده يعتبر ان هي خلصت. تاخد السوا الكامل معانا وبعدين نسيبها بقى تعيش حياتها كده وتاخد وتدي بشكل ودي. ننقلها على العين التانية ونشوف هنعمل الاكل بتاعنا النهارده، السفرة الجميلة بتاعتنا النهارده هنكملها بايه.
طبعا يا جماعه الاكله بتاعتي النهارده دي لو حلفت لكم ان انا عاملاها بفرخه الا ربع مش هتصدقوا. هما كانوا 3 صدور عندي، ماشي. ال3 صدور دول والنار واطيه. ال3 صدور دول عملت بصدر الكفته، والصدر التاني عملت بيه ايه؟ الشيش. مش عارفه السكينه بردت خالص. عملت بالصدر التاني، بالصدرين التانيين الشيش الكداب. طيب شايفين بقى؟ لو انت عايزه تعملي وعايزه توفري هتوفري. خلاص دلوقتي انا معايا هنا بصلايه، بس بصلايه ناعمه، بخرطها كده ويا دوبك هتبدا تصفر معايا، مش تدبل، لا تصفر. احنا النهارده عايزينها صفرة كده وحلوه معايا كده. اصفرت يا جماعه كده اهو. احط بقى الصلصه بتاعتي كده. طبعا حطينا الصلصه اهيت كده، بنقلها بقى ورا، ماشي، تتسبك كده مع نفسها. لو انها هي مش محتاجه حاجه، متسبكه وكل حاجه تمام تمام. بنحط كده دلوقتي حله تانية على النار اهيت، مش محتاجه والله حاجه كده. نزلنا بالشعريه ونعمل بقى حبه رز كده. طبعا بعد ما الصلصه غليت اهيت نزلت بقى بالكفته، ماشي. صدر الفرخه طلع معانا كميه جميله خالص اهو كده. وحطينا طبعا الملح بتاعها وخلصنا كل حاجه، ولعنا على الرز. وتعالوا نشوف هنعمل ايه تاني كده يا جماعه. شايفين بقى؟ شايفين الاكل الجامد ده؟ شايفين الريحه والاكل والحاجه العظمه دي؟ شايفين؟ بفرخه الا ربع، يعني ب3 صدور عملنا الاكل العظمه دوت النهارده. عملنا الحاجه الجميله دي النهارده. شايفين؟ شايفين كده؟ حاجات جميله خالص. عملنا الكفته وعملنا الشيش الكداب وعملنا الرز وعملنا الاكل الجميل الجامد دوت. مع بقى شايفين السفره بتاعتنا النهارده؟ ايه رايكم؟ بالله عليكم السفره دي مش تستحق لايك؟ واللي ما عملش اشتراك ينزل يعمل اشتراك ويفعل الجرس عشان كل فيديو انزله يجيلكم الاشعار بتاعه. شايفين الاكل الجميل دوت بفرخه الا ربع؟ بالله عليكم وفرنا ودبرنا ولا لا؟ مش تنسوا اللايك وسبسكرايب عشان يوصل لكم كل جديد وجديد.